السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رب تكونوا بخير. النهاردة هنتكلم عن حاجة سريعة كده. اتسألت عنها آخر فترة كذا مرة واتكررت قدامي مشكلة كتير جدا، وهي مشكلة الناس اللي بتجز على أسنانها أثناء النوم أو بتعض على أسنانها أثناء النوم، واللي بنسميه عندنا في طب الأسنان مشكلة البروكسيزم. هنتكلم عن الموضوع ده في كذا جانب كده سريعا. أولهم الأسباب، تاني حاجة إيه المشاكل اللي بتسببها العادة دي بالنسبة للأسنان، أو إيه الأضرار اللي بتعود على الأسنان بسبب العادة دي، واخر حاجه هي ازاي نعالجها ونحلها. اولا الاسباب ليها شقين، يا اما جزء نفسي، الناس بتعمل كده دايما في الاوقات اللي بيكون عندها ضغوط عصبيه او عندها مشاكل نفسيه شويه بتخلي الناس بتضغط على اسنانها اثناء النوم. دي نقطه. النقطه الثانيه، لو في بعض المشاكل في الاسنان، احيانا الاسنان لو معوجه وقفله الاسنان، عضه الاسنان على بعضها ما هياش مظبوطه، لو حد عنده تركيبه فيها مشاكل او حشوه فيها مشاكل، احيانا بتعمل مشكله البروكسيزم دي. طيب ايه المشكله؟ ان المريض يعض على اسنانه او يفضل يطحن في اسنانه وهو نايم. بتعمل للاسنان ضررين. اولا بتعمل الام شديده جدا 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 في المفاصل بتاعه الفكين، هنا الناحيه دي والناحيه دي، وفي نفس الوقت بتعمل مشاكل كبيره جدا في عضلات الوجه والعضلات المسؤوله عن المضغ، وبيخلي المريض احيانا مش عارف ينام من الوجع. طيب النقطه الثانيه انها بتؤدي لتاكل شديد جدا في الاسنان وفي الأسنان كلها، فده شوية عشان نحاول نصلحه بيكون بيحتاج شغل كتير جدا من الدكتور ووقت مع المريض. طيب نحله ازاي؟ ببساطة جدا، لو في أي مشاكل نفسية بنوجه المريض ناحية الطب النفسي، وده مفيش منه أي مشكلة خالص. لو حد متضايق في فترة امتحانات أو كده بنطلب منه إنه يهدي أعصابه. وبالنسبة لينا كدكاترة أسنان بنحط لهم حاجة زي الجهاز اللي التقويم الشفاف كده، او زي عارفين الجارد اللي بيحطوه الملاكمين او الناس اللي بتلعب الفنون القتاليه، بنسميه عندنا في طب الاسنان النايت جارد. ليه؟ لانه بيخلي المريض يعض على النايت جارد ده وهو نايم طول فتره النوم، بيبقى لابسه من تقريبا من 6 ل 8 ساعات، فبالتالي بيريح الضغط اللي على الاسنان والضغط اللي على عضلات الفكين عشان نحل المشكله دي خالص. شكرا.